مساء الخير على الجميع، مساء الخير على طلاب وطالبات الصف الثالث الثانوي. النهارده معاكم المستر مينا هيراجع معاكم جزء كبير من فصل محمد علي. هنحل مجموعه كتيره من الاسئله بحيث ان احنا نعرف الارتباطات اللي موجوده، ازاي يتحل السؤال. الناس كلها بتقول احنا بنخاف من محمد علي وبنخاف من الاسئله بتاعته، بالرغم ان محمد علي قصه شيقه جدا نقدر ان احنا نلمها مع بعض ونقدر ان احنا نعرف ازاي نحل اسئله مع بعض. السؤال الاول بيقول لك هنا ايه؟ اختر الاجابه الصحيحه من بين الاقواس. ضعف المماليك كهيئة منافسة على الحكم عقب خروج الفرنسيين، يرجع إلى إيه؟ إيه السبب الرئيسي إن خلى سيادتك الجماعة المماليك تضعف المنافسة بتاعتهم على الحكم؟ يعني سيادتك ما يقدروش إن هم ينافسوا على الحكم. طبعا هو اختلاف توجهاتهم السياسية أو صراعاتهم الداخلية. البقاء للأقوى والكل يعمل على مصالحه الشخصية. عقب خروج الحملة الفرنسية ينطبق هذا المبدأ على مين؟ يعني سيادتك البقاء للأقوى، مين الأقوى في الأربع الموجودين؟ الإنجليز ولا الأتراك ولا الفرنسيين ولا المماليك؟ أولا الفرنسيين مشوا، طب زي الفل. الجماعة الإنجليز ولا الأتراك ولا المماليك؟ لا، هم سيادتك الجماعة الإنجليز هم الأكثر قدرة اللي موجودة عندنا. يبقى أنا دلوقتي هناخد الإنجليز. يبقى احنا عندنا السؤال الأول هتبقى اختلاف توجهاتهم السياسية. السؤال الثاني هيبقى الإنجليز. سؤال 62 بيقول لك بعد رحيل القوات الإنجليزية من مصر سنة 1803 لصالح مين؟ يعني لما مشت الوقت القوات الإنجليزية كانت في صالح مين؟ هل المصريين ولا المماليك ولا روسيا ولا الأتراك؟ أكتر ناس استفادت هم الجماعة المماليك لما وصل دلوقتي الحكم ما بين مراد وإبراهيم، وطبعا هم هتبقى الجماعة المماليك. رقم 63 أكثر القوى التي تضررت من عقد صلح إميان سنة 1802. طب أكثر قوة كانت متضررة من صلح إميان في الوقت ده هل هم المماليك ولا فرنسا ولا المصريين ولا تركيا؟ طبعا صلح إميان كان ما بين الجماعة الإنجليز وما بين ما بين الجماعة الفرنسيين وما بين دلوقتي الدول الأوروبية. فأكتر ناس كانت متضررة من صلح إميان هم الجماعة دلوقتي يبقى أنا دلوقتي أكثر القوى التي تضررت من عقد صلح إميان 1803 الجماعة بتوع تركيا، بسبب إن المماليك استغلوا البلد وهم اللي سيطروا عليها بعد خروج الإنجليز. يستدل من موقف السلطان العثماني تجاه المماليك بعد خروج الحملة الفرنسية على اتباع أسلوب نجد. السلطان من المماليك، طب أنا دلوقتي يستدل من السلطان من المماليك دلوقتي السلطان العثماني عمل إيه؟ حاول إن هو يقوم باستخدام سياسة فرق تسد. التراخي والحذر لا، التقارب والتودد لا، الهروب من الموقف هو استخدام الشدة والعنف بمحاولة التخلص من المماليك. تميزت علاقة الدولة العثمانية بالمماليك بعد خروج فرنسا، تميزت بإيه؟ العلاقة ما بين الاثنين هل هي سيادتك دلوقتي بالشقاق والخلاف ولا الخلافات السياسية ولا الثقة المتبادلة ولا المصالح المشتركة؟ طب أنا دلوقتي يا أستاذ لو بصيت الشقاق والخلاف ولا الخلافات السياسية، لا هي خلافات سياسية بس الأدق لو كانت بالنزاع، يعني تتميز العلاقة ما بينهم بحلقة النزاع. أثبت السلطان العثماني أحقيته في السلطة الشرعية بعد خروج الحملة الفرنسية من مصر. إيه اللي خلى سبب الإثبات الكلام ده كله؟ هل هو تحالفه مع فرنسا ولا تعيين خسرو باشا ولا تفريق زعماء المماليك ولا إعدام زعماء المماليك؟ لا، أكتر حاجة تثبت إن السلطان العثماني ليه أحقية هو تعيينه خسرو باشا وليا على مصر، ده أول ولي تم توليده. قام محمد علي بتغيير أوضاع الملكية الزراعية في مصر لتحقيق أهداف إيه؟ طب هو دلوقتي محمد علي بيقول لك قام بتغيير أوضاع الملكية الزراعية، طبعا ده طبقا لنظام الاحتكار اللي كان موجود. ده عشان يحقق أهداف اجتماعية ولا اقتصادية ولا سياسية ولا جغرافية، طبعا تغيير أوضاع الملكية الزراعية عشان ترجع الأراضي للدولة، وده لأهداف اقتصادية لزيادة الإنتاج. اعتمد محمد علي عند تطبيق سياسة الاحتكار الاقتصادي على أسلوب. هل سيادتك دلوقتي اسلوب المشاوره؟ لا طبعا. المهادنه لا. الاقناع لا. هو اسلوب الالزام والاجبار. اهتم محمد علي بانشاء المدارس الصناعيه. حقق احد جوانب التنميه نقط. محمد علي اهتم بانشاء مدارس صناعيه عشان يحقق الجوانب نقط. طبعا يا استاذ احنا قلنا ان المدارس دي عشان خاطر خدمه نظام الاحتكار في مجال الاقتصاد، يبقى سيادتك هي اهداف اقتصاديه. اهتم محمد علي بصناعة المنسوجات الحريرية، لذلك أدخل زراعة. طبعا المنسوجات الحريرية بيتم عملها من خلال دودة القز. طبعا دودة القز بيتم سيادتك تربيتها على أساس أشجار التوت. رقم 71
زادت المساحة المحصولية في عهد محمد علي بسبب إيه؟ طبعا هل هو إنشاء مدارس زراعية؟ اهتمام بالطرق البرية؟ إنشاء قناطر خيرية؟ الاستعانة بمدربين من الخارج. طبعا زادت المساحة المحصولية في عهد محمد علي بسبب إنشاء القناطر الخيرية اللي حولت منطقة الدلتا إلى الري الدائم. السؤال اللي بعده، تحولت أراضي الوجه البحري إلى الري الدائم خلال مين؟ يعني إمتى تحولت إلى الري الدائم؟ طبعا يا أستاذ اتحولت للري الدائم لما تم إنشاء القناطر الخيرية في عهد محمد علي. طبعا محمد علي كان موجود في النصف الأول من القرن ال 19. الفرق العسكرية اللي اعتمد عليها محمد علي في بناء القوى العسكرية في منتصف العقد الثاني من القرن ال 19. أساس العقد الثاني من القرن ال 19 حروب محمد علي اللي كانت موجودة في الحجاز، ودي كانت معتمدة على الأتراك اللي هم الألبان والأرناؤوط مع بعض. من المؤسسات التي أنشئت للقضاء على الفساد الإداري في مصر في القرن ال 19 أستاذ فساد إداري اللي هي محاكمة كبار الموظفين، طبعا دي الجمعية الحقانية. لم يفكر محمد علي في تجنيد المصريين لحاجاتهم لهم فين؟ البعثات العلمية ولا سيادتك دلوقتي وظائف إدارية ولا أمور سياسية ولا البناء الاقتصادي؟ لا، محمد علي ما فكرش، دي للبناء الاقتصادي لحاجاتهم في الزراعة. أكثر الدول التي أفادت محمد علي في سياسته العسكرية كانت مين؟ إنجلترا ولا النمسا ولا فرنسا ولا إيطاليا؟ لو نرجع هنلاقي إن فرنسا بسبب الكولونيل سيف أحد أعضاء طبعا حملة نابليون بونابرت، وده اللي اعتمد عليه في إنشاء المدرسة الحربية في أسوان. اعتمد نظام الحكم في عهد محمد علي على إيه؟ نظام حكم محمد علي حكم الديمقراطي، حكم فردي، نظام الشورى، الحكم النيابي. طبعا محمد علي كان حكم مطلق فردي مستبد اللي هو النظام الدكتاتوري، يبقى حكم فردي. كانت السلطة الشرعية لمصر قبل مجيء الحملة الفرنسية لديها الحق بالمطالبة باستعادة حكمها عقب رحيل الفرنسيين بدافع ايه؟ السلطة الشرعية استاذ ده يدل طبعا السلطة الشرعية اللي هو السلطان العثماني، وده بسبب الحق الشرعي في حكم البلاد كمصر ان هي جزء من الخلافة الإسلامية. يدل اتباع السلطان العثماني لأساليب سياسية في استعادة بسط نفوذه على مصر عقب رحيل الحملة الفرنسية على إيه؟ أستاذ السلطان العثماني اتبع أساليب في استعادة النفوذ، اضطرابات داخلية، شرعية سياسية، مؤامرات سياسية، الضعف العسكري. طب أستاذ بعد خروج الحملة الفرنسية كانوا الجماعة المماليك في صراعات ما بينهم، يبقى ده الضعف العسكري اللي كان موجود. جعل المماليك أنفسهم أداة لاستقطاب القوى المتصارعة للوصول إلى مصر. نستخلص من العبارة السابقة إيه؟ أستاذ المماليك خلوا نفسهم إن هم دلوقتي أداة لاستقطاب، يعني أداة لجذب القوى الخارجية. إن الغاية تبرر الوسيلة، عدم وحدة الهدف، تناحر المماليك، ضعف قدرات المماليك. لا، ما ضعف قدرات المماليك وعدم اهتمامهم بتحصينات البلد. تشابهت إنجلترا في موقعها أوائل القرن ال 19 مع المبادئ التي أقرها ميثاق هيئة الأمم المتحدة. وتمثلت في إيه؟ إنجلترا بيقول لك تشابهت إنجلترا في موقعها أوائل القرن ال 19 مع المبادئ التي أقرها ميثاق هيئة الأمم المتحدة. طب أستاذ إن تشابهت فيه تخلص السلطان العثماني من المماليك عن طريق دلوقتي سياسة فرق تسد. لم تعرف السياسة الإنجليزية خلال فترة الفراغ السياسي في مصر أوائل القرن ال 19 النمطية، ويتضح ذلك من خلال إيه؟ لم تعرف السياسة الإنجليزية خلال فترة الفراغ السياسي في مصر النمطية، وده من خلال توجيهها للمماليك للانصياع للسلطان، لما الإنجليز باعوا المماليك في الصراع وتركوهم في يد السلطان العثماني نتيجة لتقرب فرنسا للسلطان. يعود التقاعس الإنجليزي عن دعم الجبهة المملوكية أمام السيادة الشرعية في مصر عقب جلاء الفرنسيين إليه. التقاعس يعني سيادتك الإهمال اللي هو اللامبالاة، وده تحليل الموقف المستجد لعلاقات الباب العالي الخارجية نتيجة للعلاقات اللي حصلنا ما بين الباب العالي وما بين السلطان. أما افتقاد المماليك للمقاومة طبعا مش موجودة. السؤال بعد كده بيقول لك اعتقد المماليك انهم يستغلوا الانجليز عقب خروج الحمله الفرنسيه، لكن في الحقيقه ان الانجليز هم من يستغل المماليك.
في ضوء العبارة السابقة تغير مجرى الحوادث السياسية في مصر في ذلك التوقيت نتيجة لإيه؟ هل هو نتيجة لضعف موقف المماليك ولا انفراد الأتراك بالحكم ولا الاتفاقيات السياسية ولا المناورات السياسية؟ طبعا سيادتك اعتقد المماليك طبعا مجريات الأحداث اللي موجودة بتدل على استخدام أسلوب المناورات السياسية. لم تعرف إنجلترا على مدار تاريخها السياسي سوى تحقيق مأربها السياسي. في ضوء العبارة السابقة يرجع السبب وراء طلب الإنجليز من المماليك الخضوع للحكم العثماني، هل هو خداع السلطان ولا قوة الدولة العثمانية ولا إدراك طمعهم في استعادة الحكم ولا ضرب المصالح الفرنسية؟ طبعا سيادتك دلوقتي طلب الإنجليز في المماليك الخضوع للسلطان بسبب ضرب المصالح الفرنسية في الشرق، خوف إن الجماعة الفرنسيين دلوقتي إنهم يرجعوا يعملوا علاقات مع السلطان. ظلت مصر تستأثر باهتمام إنجلترا وفرنسا، الأولى لخوفها من أن ينزل الفرنسيين جيشا لغزو هذه البلاد واحتلالها مرة ثانية، فيهددوا بعملهم هذا أملاك الإنجليز في الهند خصوصا، والثانية لرغبتها في تأمين مصالحها التجارية قبل أي اعتبار. في ضوء العبارة تعبر نتائج خروج الإنجليز من مصر عقب صلح إميان سنة 1803 عن إيه؟ أستاذ أنا دلوقتي نتائج خروج الإنجليز عقب صلح إميان ده بيدل إن في تناحر وصراع سياسي على كرسي السلطة. ظهرت حالة الفراغ السياسي الذي عانت منها البلاد عقب ثورة الشعب المصري في عام 1804 على السلطة الحاكمة منذ إيه؟ يا أستاذ أنا دلوقتي حالة الفراغ السياسي اللي عانت منها البلاد بيدل على طرد المماليك من مصر اللي هو سيادتك رقم 6. تشابهت مواقف المماليك أثناء مقاومة الاحتلال الفرنسي مع مواقفهم أثناء محاولات توطيد حكمهم على مصر عقب خروج الفرنسيين من حيث إيه؟ طب دلوقتي احنا لو بصينا إن حالة الفراغ السياسي اللي عانت منها البلاد بعد ثورة الشعب دي هتدل على سيادتكم معلش السؤال اللي بعده، تشابهت مواقف المماليك أثناء مقاومة الاحتلال الفرنسي مع مواقفهم أثناء محاولات توطيد حكمهم على مصر في سيطرة على ملاح نهر النيل اللي هي عند محافظة المنيا. شاهد محمد علي انتشار الفوضى في مصر بعد خروج الفرنسيين، ولوحظ عن كثب ما يجري بها من حوادث أقنعته بأن الولاة لن ينجحوا في إنشاء حكومة مستقرة طالما هم عاجزين عن إخضاع الجنود وما بقي البقوات المماليك. بدون العبارة السابقة كانت أولى الخطوات اللي اتخذها محمد علي لإدراكه الحقيقة السابقة تتمثل فين؟ سيادتك دلوقتي أكتر حاجة تثبت أو أولى الخطوات اللي اتخذها محمد علي لإدراكه الحقيقة هو رفع قدرته ومكانته لدى المصريين. لاحظ محمد علي تذمر القاهريين من المغامر والمظالم التي فرضها عليهم الولاة وسخطهم على البشوات الذين لم يرضعوا الأجناد عن السلب والنهب والاعتداء عليهم. بدون العبارة السابقة يكمن الدافع وراء وجهة نظر محمد علي بتعيين صاحب الصورة واليا على مصر في فترة الفراغ السياسي قبل تولي خورشيد باشا الحكم. سيادتك بيدل ان هو دلوقتي يعني لما جه اقترح توليد خسرو باشا او توليد خورشيد باشا ده بيتلاعب بعقلية المصريين عشان يتمسكوا بيه اكتر. نجح خورشيد باشا في استصدار فرمان من سلطان بتعيين محمد علي واليا على جدة، ولكن رفض محمد علي ذلك. في ضوء العبارة السابقة كان من المتوقع إذا وافق محمد علي باشا على هذا الفرمان أن يحدث إيه؟ يا أستاذ من المتوقع أن يتم توطيد وضع خورشيد باشا. يعني توطيد يعني تثبيت وضع خورشيد باشا. ما أن وصل هذا الجيش حتى عادت في القاهرة فسادا مستوليا على الأموال والأمتعة ومعتديا على الأعراض. وفق العبارة السابقة فإن الوالي الذي يستعين بجيش تنطبق عليه الصفات السابقة يعبر عن إيه؟ أستاذ لو أنا بصيت إن ما أن وصل هذا الجيش حتى عادت سؤال 92 يدل على الضعف في قراءة المشهد السياسي. جحيم العاقل أفضل من جنة الغبي. طبعا يا أستاذ جحيم العاقل أفضل من جنة الغبي، العبارة دي سيادتك هتنطبق على فرقة الدولاه الداعمة لخورشيد باشا، دي أكتر حاجة سيادتك كانت سبب في التخلص من خورشيد باشا. يرجع وقوف عمر مكرم بجانب محمد علي ضد خورشيد باشا سنة 1805 إلى
كسب محمد علي عطف الشعب وثقة الزعماء. كان السبب وراء انصياع السلطان العثماني لمطالب مايو سنة 1805 هو دلوقتي احنا قلنا خلاص كسب محمد علي. كان السبب وراء انصياع محمد علي للمطالب بتاعة 1805 هي الامتثال للإرادة الشعبية اللي كانت سبب في تعيينه وليا على مصر وحاكما على البلاد. نستنتج من محاولة إنجلترا استخدام السلطان العثماني في تغيير السلطة السياسية في مصر سنة 1806. نستنتج من المحاولة دي إيه؟ يا أستاذ هنستنتج منها تجاهل إنجلترا إرادة الشعوب. أظهر محمد علي عام 1806 الامتثال للأمر واستعداده للرحيل، إلا أنه تحجج بأن الجند يرفضون رحيله قبل سداد الرواتب المتأخرة، وفي الوقت نفسه لجأ إلى عمر مكرم نقيب الأشراف. نستنتج من العبارة السابقة إيه؟ يا أستاذ نستنتج دهاء وسعة حيلة محمد علي، يعني نستنتج أسلوب الدهاء وسعة الحيلة بتاعت محمد علي باشا. قام العلماء في البلد ووجهاؤها وأقاموا محمد علي واليا على مصر، فقام إليه الشيخ الشرقاوي والسيد عمر مكرم نقيب الأشراف وألبساه القرق إذانا بالولاية هناك. علاقة بين الموقف السابق ومين؟ يا أستاذ أنا دلوقتي العلماء والقرق والكلام ده كله هو إثارة العداء بين الذين تحالفوا ضده لحملة فرنسية، يعني سيادتك إثارة العداء ما بينهم وما بين اللي تحالفوا ضد الحملة الفرنسية. اتخذت القوات البريطانية من الإسكندرية قاعدة لانطلاق جيوشا داخل الأراضي المصرية ومركز للتراجع إذا اقتضى الأمر. يعود ذلك إلى إيه؟ يا أستاذ يعود ذلك إلى قربها من مركز القوى البحرية البريطانية بالبحر المتوسط. فقدت إنجلترا أي دعم أثناء حملتها على مصر عام 1807، وهذا يدل على إيه؟ يا أستاذ يدل على افتقاد بريطانيا لأجهزتها الاستخبارية الفعالة. لما نشبت بعض الخلافات حول بعض الأمور المالية المتعلقة بفرض الضرائب، وقف عمر مكرم إلى جوار الشعب وتوعد بتحريك الشعب إلى ثورة عارمة، يعني إن تبقى في ثورة ما بينهم. بدون العبارة تناقضت نظرة محمد علي للزعامة الشعبية عقب عام 1808 حيث نظر عليهم على انهم ايه؟ يا استاذ نظر عليهم على انهم عقبة في طريقه للانفراد بالحكم اللي هم طبعا الزعامة الشعبية. كان الهدف وراء الغاء محمد علي لضرائب الفائض المقرر على العلماء الملتزمين دون ان يتبع نفس الاسلوب مع بقية الرعية. طبعا يا استاذ هنا بيقول لك وراء او الهدف وراء الغاء محمد علي للضرائب والفرائض اللي هي كانت موجوده هو العمل على اساءة تحليل الرعيه لموقف العلماء تجاههم. طبعا ودي المشكله بتاعت ازمه الفيضان النيل الثانيه اللي هي تخلص من الزعامه الشعبيه. السؤال اللي بعده، جاء دور عمر مكرم فرفض قائلا ان الضرائب المعتاده التي جمعها الباشا كانت تكفي لكل ما قام به من الاعمال العامه، وبالتالي فإنه لا يستطيع أن يشهد بغير ذلك مما يظهره بالمظهر غير اللائق أمام الدولة العثمانية، وكأنه حاكم غير مؤتمن. في رأيك تعود قدرة عمر مكرم على اتخاذ رد الفعل السابق تجاه محمد علي إلى إيه؟ توافر الدعم الشعبي. المنافق الحقيقي هو الذي لا يدرك خداعه لأنه يكذب بصدق. أي من الشخصيات الآتية تنطبق عليها العبارة السابقة؟ المنافق الحقيقي هو الذي لا يدرك خداعه لأنه يكذب بصدق. ده بيدل على موقف محمد علي ونابليون. طبعا محمد علي لما نافق الزعامة الشعبية، ونابليون لما طبعا نافق المصريين. السؤال اللي بعده، في ميدان الحروب تكونت الدولة المصرية الحديثة وحققت استقلالها، وكذلك قضيت سنة الله في الأمم إن لا يأتيها استقلال رغدا بل تخوض إليه غمار المتاعب والضحايا وتناله بالقوة. في ضوء العبارة السابقة تمثل وجه الارتباط بين الأوضاع السياسية في الحجاز والأوضاع السياسية في مصر بداية القرن ال19 هو انفراد محمد علي بالحكم. إن جزيرة العرب هي أول ميدان لحروب مصر الخارجية في عهد محمد علي،
وكانت الحرب فيها من أشق الحروب التي خاضت غمارها وأطولها مدى ومن أكثر ضحاياها ومتاعبها. في دول عبارة ما المكاسب التي انتظرها محمد علي من تلك الحروب جعلته يتكبد مشقتها؟ طبعا سؤال 106. يتكبد مشقتها من تأمين مكانته السياسية وانفراده بحكم مصر. 107. العنف هو التجلي الأكثر بروزا للسلطة. كل سياسة هي صراع من أجل السلطة، والعنف هو أقصى درجات السلطة. تنطبق المقولة السابقة على محمد علي في موقفه أثناء إيه؟ طبعا توطيد حكمه داخل مصر. حل مصطلح الحكم المطلق محل مصطلح الفراغ السياسي في حكم مصر أوائل القرن ال19 منذ إيه؟ أستاذ 108. ده منذ تخلص محمد علي من آخر خصومه السياسيين اللي هم المماليك. من الآثار الناتجة عن سياسة محمد علي الاقتصادية في مصر، الآثار الناتجة هتبقى أستاذ تحويل الاقتصاد من الكفاية إلى التصدير، وده سيادتك نظام الاحتكار إنه عايز يدخل كقوة منافسة في الأسواق العالمية. إذا أرادت مصر الاقتدار بالتجربة الاقتصادية التي طبقت بها أوائل القرن ال19 فإن ذلك سيتم من خلال نقط. أستاذ هيتم من خلال حماية أسواقها الداخلية من سياسة الإغراق. تشابهت السياسة الزراعية في مصر في الفترة من 1800 ل 1801 مع الفترة من 1808 ل 1814 في تطبيق البحث العلمي بالزراعة، اللي هو طبعا ده أيام الحملة الفرنسية وده أيام محمد علي. يرجع اهتمام محمد علي بإقامة حواجز مائية على رأس دلتا النيل إلى تحقيق مفهوم التنمية المستدامة، إن أنا سيادتك أحقق المفهوم بتاع التنمية المستدامة اللي موجود. تتوافق اتجاهات محمد علي الإصلاحية في إصلاح أحوال المنشآت الخاصة بالزراعة مع نقط. يا أستاذ أنا دلوقتي اتجاه محمد علي الزراعية مع بناء القوة الذاتية لمصر اللي هتخش كقوة منافسة في الأسواق العالمية. إن وزن الدول على المستوى العالمي يتحدث في المقام الأول على أساس ما تملكه الدولة من موارد اقتصادية وقدرة السكان على استغلال هذه الموارد. في دول عبارة وقف حجر عصرة أمام سياسة محمد علي في المجال الصناعي نقط. إيه اللي وقف حجر عصرة أمام المجال الصناعي؟ هو السياسة التعليمية للحقبة السابقة له. طبعا إن إحنا قبليها كان في الحملة الفرنسية أو قبليها كان في السلطان العثماني وكان في إهمال في التعليم. الميزان التجاري هو بيان إحصائي يختص بالتجارة الدولية، إذ يدرج على طرفيه قيمة الصادرات والواردات. في ضوء العبارة يعود أسباب اتزان الميزان التجاري في مصر في النصف الأول من القرن ال19 الميلادي إلى نقط، طبعا إلى ربط الاستقلال السياسي بالاستقلال الاقتصادي. إذا أراد محمد علي دخول السوق الأوروبية منافسا فإن آخر خطوة في سبيل تحقيق ذلك تتمثل في أستاذ آخر خطوة في تحقيق ذلك هو تطوير البنية التحتية للنقل. يعتبر العنصر البشري هو المحفز الأساسي للعملية الإنتاجية في الدولة. في ضوء العبارة تأثرت الخصائص الديموغرافية للدولة المصرية أوائل القرن ال19 بإيه؟ أستاذ هنا تأثرت الخصائص الديموغرافية للدولة المصرية سؤال 117 هتبقى بالتوجهات الاقتصادية المصرية. لعبت إنجلترا دورا هاما في جلاء الفرنسيين من مصر، فترتب على ذلك عدم محاربة الدولة العثمانية لهم رغم بقائها في مصر. ليه؟ لأن طبعا إنجلترا سلمت المماليك للسلطان العثماني. انضمام محمد علي لثورة المصريين سنة 1804 ضد المماليك يدل على إيه؟ يا أستاذ ثورة المصريين 1804 إدراك أهمية الزعامة الشعبية. أظهرت الأحداث التي أعقبت تنفيذ بنود صلح إميان إن وجود إنجلترا في مصر كان سببا في نقط. وجود إنجلترا في مصر كان سبب في توازن ما بين المماليك والعثمانيين، وبعد ما مشت إنجلترا من مصر حدث صراع ما بين المماليك والعثمانيين. كليبر وفريزر، واحد فرنسي والثاني إنجليزي، قائدان لدولتين معاديتان لبعضهما، إلا أن الظروف أجبرتهم على اتخاذ مواقف متشابهة. منها إيه؟ المواقف المتشابهة هو الاتجاه نحو الخروج الآمن من مصر. السؤال بعد كده، ارتبطت حملة فريزر على مصر بغضب إنجلترا من السلطان العثماني نتيجة
طبعا هتبقى نتيجة فشله في فرض الإرادة على الزعامة الشعبية. زادت قوة محمد علي وسلطته أمام الزعامة الشعبية بعد تولية حكم مصر بسبب إيه؟ أستاذ، زادت قوة محمد علي وسلطته هتبقى بعد استغلاله الدافع المادي لبعض العلماء. عمر مكرم ومحمد السادات من شخصيات الزعامة الشعبية التي برزت بعد الحملة الفرنسية على مصر، إلا أنه ظهر تباين في موقفهما السياسي، وذلك من خلال الأزمة الاقتصادية في بداية عهد محمد علي. رأى محمد علي أن خضوع الصناعات لنظام الاحتكار وسيلة لتنظيم الصناعة وبناء القوى الذاتية للبلاد. بدون العبارة السابقة كان المستفيد الأول من سياسة محمد علي الصناعية في النواحي الاجتماعية هم نقط. طبعا سيادتك يا أستاذ أكثر ناس كانوا عمال الصناعة.